السلام عليكم. إذن في إطار تقاسم ما تعلمناه في رسم بعض التبيانات وخصوصا في مادة الفيزياء. غنتقاسم معكم اليوم كيفاش نرسمو نابض باستعمال فقط برنامج الوورد. برنامج الوورد كيعطينا مجموعة من الإمكانيات. من الأحسن دائما نشتغلو في زون دو ديسان لأنك تعطينا مجموعة ديال الامتيازات. بما أن النابض هو مجموعة من الأقواس وفيه واحد الشكل يتكرر، فالرسم ديالو ما كيستلزمش أننا نرسموه بداك يعني جميع اللفات ديالو ما يمكنش نرسموها يعني كل وحدة بوحدها، وإنما كنرسمو واحد الشكل اللي كيتكرر. دونك غتلاحظوا معايا كيفاش غنشأو هاد النابض بسهولة. يعني كناخدو فيو أن النابض هو مجموعة من الأقواس، غناخدو واحد القوس. من بعد ما ناخدو هاد القوس غنحتاجو شي نسخة منه. من الأحسن ما نعاودوش نرسمو يعني واحد القوس من جديد، وإنما ناخدو نسخة من هاد القوس وبواحد لا ميثود كنبقاو مكليكين على القوس، وفي نفس الوقت كنضغطو على شيفت وفي نفس الوقت على كنترول. فملي كنضغطو على كنترول كتعطينا إمكانية أننا ناخدو نسخة من هاد القوس، والضغط يعني بالموازاة مع كنترول إلا كنا ضاغطين على شيفت كتعطينا إمكانية ديال الانتقال بهاد النسخة هادي رأسيا ولا أفقيا. يعني النسخة إما كتجي في نفس المستوى الرأسي اللي كيتواجد فيه النسخة الأولى، ولا في نفس المستوى الأفقي اللي كتواجد فيه النسخة الأولى، على حسب الطريقة باش كنجليسيو هاد لوبجي هذا، سواء كنجليسيوه فيرتيكالمون ولا كنجليسيوه اوريزونتالمون. ملي كنجليسيوه فيرتيكالمون كيبقى داك لوبجي في لو ميم نيفو فيرتيكال. دونك ملي كنوصلو لهاد لو بوين دو رونكونتر يعني كنخليو داك لوبجي يعني قريب لداك لوبجي الاول، يعني في النقطة ديال التماس ديال الشكلين. من بعد شنو كنديرو؟ كناخدو واحد لا روتاسيون بيان سور، فوالا فيغ بيفوتي ا دوات دو 80 بيان سور كندورو بالزاوية اللي كتناسبنا. دونك حنا دورنا هاد الشكل ب90 درجة. كتلاحظوا أن القوس كيبان يعني كيعطي كأنه تتمة للقوس الأول. وبما أن النابض مكون من مجموعة من الأقواس ما عندهاش نفس الانحناء، إذا هذا القوس نحاولو نصغرو من الانحناء ديالو حتى يبان لينا كأنه جزء من الإهليليج، وفي نفس الوقت غناخدو نسخة منه اوريزونتالمون. يعني بهذه الطريقة عاود دائما بالضغط على الزر كنترول وفي نفس الوقت الزر شيفت باش النسخة كتنتقل اوريزونتالمون بشيفت، وكنترول كيخلق لنا نسخة أخرى. وكنديرو هاد لا ميثود ديال غوتورني فيرتي اوريزونتالمون باش النسخة يعني تاخد الموضع ديالها. من بعد كناخدو النسخة ديال القوس الفوقاني كذلك، وكنحاولوا نقلبوه عاوتاني بهذه الطريقة هذه غوتورني فيرتيكالمون بلوتو اوريزونتالمون. كنحصلوا على هذا الشكل. وهذا الشكل هذا اللي رسمته هو الشكل الذي يتكرر في النابض. يستحسن نحاولوا نجمعوا هاد لي زوبجي كلهم ونديروا لهم داك لوتي جروبي، يعني يكونوا سو فورم دان سول جروب. من بعد بنفس الطريقة يعني كندير كليكي غليسي دائما بالبوطون شيفت و كنترول. دونك نعاود نكرر كنترول كتعطينا إمكانية أننا ناخد نسخة جديدة، وشيفت كتعطيك إمكانية أن ديك النسخة كتكون في نفس المستوى فاش كتدير العملية ديال النسخ. إذا سوا كتجليسي اوريزونتالمون ولا فيرتيكالمون. ماتنون حنا كنديرو ان غليساج اوريزونتالمون. إلا لاحظتو احنا درنا واحد الجزء الذي يتكرر، دونك نعيده عدة مرات. دونك إلا لاحظتو احنا كونا واحد الجزء كبير ديال النابض غير واحد الجزء الذي يتكرر. من بعد إلا احتاجنا مثلا طول أكبر كنحاولو نجمعو عاوتاني واحد لونسومبل ديال لي سبيغ، وكنحاولو نديرو لهم عاوتاني جروبي وكنديرو واحد النسخة من جديد. ومن بعد إلا بغينا يعني الأطراف ديال النابض تبان كنمحيو داك الأطراف
وكناخدو دي تخي وكنربطوهم مع الأطراف ديال النابض، ومن بعد عاوتاني إلا احتاجنا أننا نجروبي لونسومبل. دونك علاش كنديرو جروبي à la fin؟ باش نقدر إلا صغرنا مثلا لوبجي كيصغرو قاع لي سبيغ دون فاصون نقولو بروبورسيونيل، وكنصغرو النبيض كيف ما بغينا، كنحركوه كيف ما بغينا. ممكن قاع يعني إلا خدينا مثلا إلا احتاجنا هاد النبيض على شي مستوى مائل كندوروه بثلاثين درجة، مثلا إلا كان المستوى مائل بثلاثين درجة. وحتى السطح إلا بغينا نمثلوه مائل بثلاثين درجة كناخدو شي خط أفقي وكنميلوه بنفس الزاوية ديال 30 درجة، وكيبان النابض موازي، يعني المحور ديالو موازي لهذا الخط المائل. وممكن نزيدو واحد الحامل، دونك كناخدو واحد الإطار ان كادر، من بعد كنديرو الغومبليساج اشوري كوم سا، وكنديرو واحد لا لين. إلا لاحظتو اون فا اليني هاد لا لين ا دوات باش تجي في الحاشية ديال داك الإطار المخدش. من بعد كنجروبيو هاد لونسومبل هذا، من بعد كناخدو زاوية الميلان اللي بغينا، مثلا 30 درجة. إلا كان داك يعني الشكل المخدش ما كيناسبناش، ممكن ناخدو الميلان اللي كيناسبنا ديال الخدوش، وكيعطينا واحد الشكل ديال الحامل، حامل ثابت. إلا احتاجنا شي جسم صلب مثلا مرتبط بالنابض كناخدو شي إطار، وفي نفس الوقت كندوروه بالزاوية ديال 30 درجة باش يجي يعني كيتلائم مع الميلان ديال السطح. وكنحطو على السطح يعني كناخدو الأبعاد ديالو. دونك إلا بغينا يعني ناخدو لي ديمونسيون ديال هاد الشكل يتزادو من الجهتين كنضغطو على زر كونترول. دونك إلا لاحظتو هنا الأبعاد كيتزادو من الجهتين، وكنحصلو على هاد الشكل النهائي في مدة قصيرة ما كيكلفش غير بيان سور للمرة الأولى كتبذل فيها مجهود. وما ننساوش بلي هاد الشكل ديال النبيض ممكن تعاود تحتاجو، يعني كتخزنو مثلا في شي فيشي وورد، وهذا نهار كتحتاجو ممكن تزيد لو نومبر دو سبير، ممكن تنقصهم، ممكن تغير حتى في ليبيسور ديال لي سبير. يعني سي موديفيابل، ماشي بحال شي نبيض مثلا كتجيبو عبارة عن صورة كيكون صعيب انك يعني تموديفيه من بعد. ممكن تبين مثلا تزيد في الطول ديالو الا بغيتي تبين داك الاطالة ديالو لالونجمون ديالو. يعني كاين مجموعة ديال الامتيازات كيعطيها لك الوورد الوقت اللي كترسم غير لي زوتي ديالو. ملي كتجيب ان اوبجي من ليكستيريور بيان سور ما كتلقاش هاد الامكانيات. شكرا على المتابعة، وان شاء الله نحاول كل مرة نتقاسم معكم قاع داكشي اللي كنعرفوه. التوفيق للجميع.